السلام عليكم مشاهدين داخل الوطن وخارج ارض الوطن. اليوم المشاهدين ديالي درت الكغاطان بالخضره وشاركتها معكم. تنتمنى المشاهدين ديالي تعجبكم الكغاطان ديال اليوم وتبارطاجيوها لي مع الاهل والاصدقاء ديالكم باش انا نستمر معكم. وماشي امر المشاهدين ديالي فضلا منكم. شكرا للمشاهدين القدام وشكرا للمشاهدين الجداد ديالي، شكرا لكم على داك التعليق الزوين اللي تتخليو لي، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم. ودابا ندوزو لطريقه التحضير، فرجه ممتعة للجميع. شكرا. اليوم باذن الله غنشارك معكم الكغاطان ديال الخضرة. المهم المقطع اللي درت الخضرة نقيتها وحكيتها في الحكاكه تمسحات لي. المهم عندنا هنا القرعة، قرعه خضراء، واحد نص كيلو د القرعة خضراء، وعندي هنا واحد الربعه د الكفتة، وعندي هنا خيزو ولا الجزر كل واحد يقول ليه، وعندي هنا القبار، وعندي هنا la sauce béchamel على طريقه بمطيشه درتها. المهم تديروا la sauce وتنزيدها مطيشه الحك باش تجي اللون ديالها تيجي هكا. عندي هنا بطاطا نص كيلو محكوك، وعندي هنا واحد الرابعة ديال الروز مسلوق السلقه. المهم شديت هاد الخضرة كل حاجة درتها بوحدها. القرعة حكيتها ودرت لها شوية ديال البزار والملحه وزيت الزيتون وجوج دريسات الثوم. نفس الطريقة درتها البطاطا ودرتها الكفتة وفليفله معاها وبصله، ونفس الطريقة درتها عاوتاني الخيزو، شحرتهم في المقله صافي. ودابا غندوزو لطريقه التحضير، كيفاش غنديرو الكغاطان ديالنا. صراحة تجي زوينة بزاف وقلت نشاركها معاكم. هانتوما غادي نجيب هذا الصوص، هو الاول غندير شوية في القاع هكا، جمع باقي سخونة طلعت لي، تنسرحها هكا في المول ديال الفران. هانتوما الخضرة اللي عندكم ديروها. الوليدات شحال من واحد ما تيبغيش الدراري ما تيبغيوش داك القرعة والخيزو، ملي تديرها لهم هكا تتعجبهم. المهم تتعجب الكبار والصغار. غادي نشد غندير الروز هو من فوق داك، فوق هذيك la sauce اللي درت، غندير هكا شوية د الروز. هانتوما وغنزيد على الروز ونزيد عليه القرعة، تنزيد القرعة فوق الروز، وتندوز عاوتاني ندير شوية ديال الكفتة فوق هذيك القرعة هكا، الكفتة والبصله والفلفله، ونزيد فوق منهم بطاطا. دابا ما غندير ملي درت البطاطا غنزيد عليها خيزو بحال هكا، فرشه فرشه. المهم تندير فرشه ديال هادي وفرشه ديال هادي وحنا غاديين. نزيد دابا الكفتة عاوتاني فوق الخيزو، نزيد شوية د الروز، نزيد عليه القرعة اللي مازالة، صافي. ودابا عاد نزيد la sauce، la sauce قلت لكم ندير la sauce béchamel، درتها حمرا زدت فيها غير مطيشه، نزيد عاود شوية شوية هكا. شنو تتقولي؟ لا هضري هضري صافي، نسيت راه ما نسيتوش، القبة ما نسيتوش. تنزيد شوية شوية. وعاد نزيد القبار هكا من الفوق عاوتاني. انا غنديرها بلا فروماج حيت انا اصلا دايرة الريجيم باش انا ناكلها معاهم تتعجبني. الا درت الفروماج ما غاديش ناكلها معاهم. هانتوما دابا غادي نزيد الكفتة عاود اللي بقات لنا. صافي زدت هذيك الكفتة اللي بقات لي، زدتها من الفوق. ودابا غندير عليها la sauce ديالنا هكا، غادي بعدا شوية بشوية. شوفوا هانتوما دابا درت عليها la sauce من الفوق وندير الفران وتحمر. معاكم اللي عنده الفرماج بغى يدير الفرماج يديرو، انا ما بغيتش ندير الفرماج حيت بحال اللي قلت لكم انا مريضه ومانع ليا الطبيب داكشي ديال الفرماج هذا. المهم ما درتوش، صراحة تجي زوينة بالفرماج ولا الطون ولا اللي عندكم، اللي عندكم قطعه ديال الدجاج ولا اللي عندكم ديروها هكا مع الخضرة. الصراحة هي صحية تجي زوينة. المهم غندير الفران طيب، رجع معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها كي تجي. هانتوما شوفوا الشكل النهائي ديالها كي تيجي مزيان، تيبقى اختياري، تيجي في الصراحة ما تشبعوش منها. تنتمنى جربوها بطريقتي وتردوا لي في التعليق ديالكم الزوينة كي جاتكم الكغاطان ديالي ديال اليوم بالخضره.